الحول السفارة الحول الحول ماشي فوضويين، حنا ضد اصحاب كيدوا المال العام، اصحاب مدير السوق واصحاب رئيس الجمعيه ديال الخضر والفواكه نهبوا سوق الجمله برمته. يعني هاد الناس هما اللي كينهبوا اموال ديال هاد الدراوش وديال الدوله وديال الجماعه الحضاريه. ها هو دار الخاوي باركين، ها هو يجري، ها هو ولا سرق داخل سوق الجمله. يعني خصنا باش يجيبوا حسابات يجي باش يتحاسب مع مدير السوق ومع وكيل المداخل. هاد الوقفه دايرينها على هاد الممتلكات ديال الجماعه الحضاريه، لان مسؤول عليها مول الممتلكات. مشينا عنده قال لك انا ما عنديش دخل بسوق الجمله ديال الاستقلال. انا مشيت عنده شخصيا كنتذاكر معاه، قال لي انا ما عنديش شخص في هاد الممتلكات ديال الجماعه الحضاريه ديال سوق الجمله. هاد الباركينات داروا فيهم سمساره ما حضروش التجار. يعني المرفق كامل تجار، والناس اللي باغيين يدعموا هذا المرفق هذا قادين يعطوا 20 مليار فيه، يبداوهم ب 20 مليار يديروا السمساره. ولا ما تعطاتوش 10 نتحمل مسؤوليتي. دابا كنقول لهم هذه الصفقه، هذا الخاوي هذا اللي كتشوفوا انتم من 2017 هو مستغلوا، هذا داير شي 40,000 ديال الخاوي هذا. هذا السيد رئيس الجمعيه ومستاكل هذا الباركين كامل ومغول على هاد الناس تغول، لانه هو مصاحب مع مدير السوق. مدير السوق باش يدافع على التجار وعلى المنتج وعلى الفلاح برك يهلك فيه. يعني جا هو دار الباريارات ودار حجر هنا وسد هنا ودار تعسف وتظلم ودا الخاوي الدراوش ودا حزوا ليه هو. يعني ماشي يعني باش يعني السلطه النافذه هو مدير السوق. يعني اللي صاحب مدير السوق يدير اللي بغى بسوق الجمله، اللي ما تصاحبش مع مدير السوق هو خدا 9 سنين. يعني كاين شي مدير السوق اللي جا عقلنا عليه خدا 9 سنين، شي 4 سنين تنتهي الولايه ديالو كيمشي بحالو، كيجي مدير اخر. الله يكبر بك، خليه يكمل. لان هذه فوضى، قال لك كندخلوا 233 الف شاحنه سنويا، يعني تقريبا واحد 600 شاحنه يوميا. وملي كانوا الناس ديال المجلس المدينه الدار البيضاء كانوا يدخلوا 800 حتى 1000 شاحنه. هذا السيد كيدخل حتى 2400 شاحنه، 2400 شاحنه. يعني هاد الفلوس فين مشات؟ وحنا درنا ليه على 800 شاحنه، 800 للشاحنه ديال التعشير بلا ما نحسبوا عليه لا مستودعات لا محلات تجاريه لا حتى شي حاجه، يدخل 21 مليار والصرف. يعني هاد الفلوس فين كتمشي؟ هاد الفلوس ديال التسيب وديال النهب، اموال عموميه شكون اللي كيديها؟ يعني كاينه شراكه بين مدير السوق ورئيس الجمعيه وبعض المستشارين. يعني واش كاين شي مغيث، كاين شي مجلس المحاسبه يتحاسب مع الناس اللي كينهبوا اموال عموميه؟ الا كاينين يجيو يعتقوا سوق الجمله. هاد الخروقات بدات من 2017 دابا 2025. انا متحمل مسؤوليتي لان سوق الجمله في خطر. كينهبوا حاط الميزانات يعني تقريبا واحد كيديو 9 المليار سنويا. وقال الصباح شحال هذا الصباح الا بغيتو نعطيكم العدد وكل شيء قالها شحال هذه، يعني 9 المليار سنويا. هذه على اللي دار هو ما كيدي 17 مليار و500. هذا مستشار وعنده مقر ديال الجمعيه هو هنا وعنده بزاف ديال الحوايج. مستشار ديال الاحرار ومتفقين مع الاحرار وكيعطوه جميع المناصب، وهو اللي كيحمي مدير سوق الجمله. ومستشار سابق ديال الاستقلال كيدي من عند المنتج 1.20%. راه دوينا عليها مره وتكرارا، وراه كاين المنشور وكاين كل شيء. هادشي انا دابا نعطيه لكم. يعني هاد الناس فين غاديين بهاد التجار وبهاد المستهلك المغربي وبهاد الفلاح وبهاد المستخدمين وبهاد الناس الوسطاء ما بغيتهمش. هاد قلت البيع الاول والثاني، البيع الاول والثاني يدير لهم شي اثمنه، 1%. يعني هاد الشيء كامل راه هذه مداخل ديال الجماعه الحضاريه ديال الشعب المغربي. يعني خصكم تعتقوها. توجهنا للسلطات، جلسناهم بالاداب بالاخلاق، جلسنا اتفقنا، خرجت مخرجات الاتفاق. ذاك الاتفاق كله ترجع واحد اخر. جلسنا نهار الثاني مع الاداره، ولا الاستهزاء بالتجار. شكون انت، ما شكون انت، شكون هادي، شكون هادي، كاينه نفس المشكل، بقى نفس المشكل. كاينه هاد الناس بغاو يفرضوا علينا الامر الواقع. كاينه حنا بالنسبه لنا الامر الواقع راه من المستحيلات، لان هذا باركينغ، متنفذ، وما تيسميوه باركينغ، حنا تنسميوه رحبه متنفذ لكل التجار. الله يرحم الوالدين. اليوم خاوي السوق، ما عندنا حتى حاجه. عندنا 4 الحاجات 5 الحاجات 20 واحد كاميون. نهار شهر 5 تبدا 4 5 غتولي 400 كاميون 500 كاميون. تصور انت جاي واحد باغي يبلاصي وهو جايب 10 المليون في الكاميون ديالو، غيولي يعطي 1000 درهم بخاطرو باش يقبطوا له البلاصه. كاينه، وهذا هو الفكر ديال دوك الناس اللي غاديين به، انهم غيوليو يبتزوا تجار
يولي البارتي تيتباع ب 1000 درهم و1500 درهم النهار باش توقف كاميون. زياده على هادشي اللي ما بغاش تدخلوا الاداره في الفهم ديالها. حنا تنقولوا لا، هذا متنفس. هذا الناس فاش تعمر السوق، الناس بلاص غادي دير العرقله ودير كذا تيجيو يبلاصيو هنا. حنا سلميين 200%، دائما تندعيو للسلميه وتندعيو لكرامه التاجر والحفاظ على القدره الشرائيه للمواطن. حنا تنتصوروا هاد 1000 درهم دابا اللي غتزاد، وزيدها العساس، وزيد هذاك الراجل اللي قال لك باغي يدي الوراقي ورقه ويزيد فيها 1.20%، وزيدها الميزان اللي غيولي يدي 400 درهم. شحال غيولي هذا الفايج؟ غيولي ب 3000 درهم. هاد 3000 درهم فين غيكبوها التاجر؟ غيكبوها عليا انا؟ راه يكبوها على المواطن، عليك انت اللي تتصور الصحفي. هذاك اللي تيسمع الان هو اللي غتكب عليه. الله يرحم الوالدين. السلعه غادي تولي تزاد فيها درهم ونص هنا في المارشي قبل ما تخرج. هذا معقول؟ حنا تنهضروا بهذا المنطق. حنا ما ضد حتى شي واحد، لا عبد الرزاق ولا عبد العالي ولا عبد ولا فلان ولا الاداره ولا شي حاجه. حنا ضد شي واحد ينهب التجار ويضرب المصالح ديال المواطنين. اللي بغى يفهم هذا الميساج مرحبا. حنا جالسنا وجلسنا وتأدبنا وتخلقنا، بالرغم من ان الصفه ديالنا نقابيين. حنا اللي نكونوا نديروا العصا في الرويضه. بالرغم من ذلك حنا تنشوفوا مصلحه الوطن ومصلحه الظرفيه ديال اللي كاينه الان، رمضان وكل شيء. هاد الناس ماشي الغرض ديالهم الباركينغ، ما عندهمش الغرض ديال 5 دراهم و10 دراهم. الا ما نعطيش انا حمق، انا نعطي 130 مليون ف 10 دراهم و5 دراهم فوقاش السنه فوقاش نجمعها. هادو الناس عندهم خبايا في العقل ديالهم وخبث انهم يسيطروا على السوق ومسيطرين على السوق. وعندنا حالات موجوده. نطلعوا للبصله الان ريال في الكيلو تيتعطى، الباب ديال الولوج والبلاصه ب 100 درهم. عندنا باب ديال الخروج عاطينه الواحد حاط فيه كل شيء، الميزانات لا تسال. عندنا الباركينغات هما محتلين بالخاوي. الناس الان انا تنستغرب الان صمت السلطه المحليه كيفاش جوج الخلات يتنزعوا من الملك العام اللي عندهم اكثر من 40 سنه. الله. وبالرغم من ذلك ما يتاخذ حتى اجراء، حتى واحد ما صدر منه حتى اجراء بانهم سمعوا بالاذن ديالهم ان النخلات تنزعوا. زياده على الاحتلال الملك العام، زياده على عرقله السيد. هاد الناس عندهم خبايا. هاد الناس قبل ما يفكروا يديروا الباركينغ جاو قبضوا الخمسه وشرطوها. الله وداروا لها خط. علاش داروا لها خط؟ هم معروفون. علاش داروا خط؟ بتواطؤ مع الاداره. انا تنقولها الان، داروا خط الغرض ان دوك الكاميونات يدخلوا لهنا باش ما يبقاوش يوقفوا في المكازات. حنا من الان تنقولوا لكم هاد الناس حنا الان ما عندناش علاقه. حنا الان بغينا واحد يكون مسؤول، عنده المسؤوليه وغيتكلم معنا ويعرف راسو شنو غيناقش معنا. ما بغيناش الوعود الكاذبه نتكلموا واخا ولا ما غنطلبوا فيه. حنا ما غنطلبوا حتى شي واحد. اللي بغانا غيعطينا حقنا بالخاطر، اللي ما بغاش يعطينا حقنا بالخاطر